Salut, عالسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من كوفيد 19 دي كونساي فيديو يجيكم كل نهار 19 روبريك جديد من أعداد فريق جي ار جي ميجريشن في الهندسة التقنية المبدع صالح ضامر ومن وراء المصباح أيمن الشحيدري. نرجعوا ان بيتي مومون اون اريير لسبري والكونسيبت تاع ليميسيون تاعنا الجديده كوفيد 19. لونسمون كانت سويت للبروباغاسيون تاع الكوفيد 19. حبينا نعطوكم الاب تو ديت، شنو قاعد يصير في كندا، شنو القوانين وشنو القرارات اللي اتخذتها الحكومه الفيدراليه واللي بالطبيعه باش تاثر على الترافير تومبورير والفولي ميغراسيون. En fait, l'émission هذه من الأول كونسيبت كانوا 19 épisodes. L'objectif كان احنا couvrir toutes les nouveautés à travers les 19 épisodes اللي باش نقدموهم. Tout au long du chemin il s'est avéré اللي الحكاية تنجم تطول شوية، هذاك اللي خلانا انه les 19 épisodes vont être étalés dans le temps. احنا بديناها في مارس افريل وتويكا ماي، اون استيم ان شاء الله ماي او بلي تار مي جوان نبدو كمان 19 ايبيزود هكا نجموا نعطوكم لي نوفوتي، خاطر فما برشا حاجات قاعده تتبدل او فير ميزور و سي تري امبورطون انه تاخوها اون ريال تايم. اليوم باش نبدا بخبر مزيان يهم لي ترافايور تومبورير. جو سبيسيفي لي ترافايور تومبورير اللي هما ديجا في الكندا، اللي هما ديجا في الكندا اترافير اللي عندهم ان بيرمي دو ترافاي فيرمي لي ان امبلويور. الحكومه الكنديه الفيدراليه وبالتحديد في الكيبيك معناها نحكي واحنا على الكيبيك خاطر الانفو هذه تهم لي ترافايور تومبورير اللي هما في الكيبيك. الوغ الحكومه في كيبيك كالعاده بالكرياتيفيتي والفلكسيبيليتي elle a été beaucoup plus flexible qu'auparavant. سابقا كان انه باش تبدل من امبلويور لامبلويور كيف تبدا عندك ان بيرمي دو ترافاي فيرمي il faut passer toujours par la même démarche. عباره باش تخرج من بلادك اول مره il faut passer par l'UMT l'étude d'impact du marché du travail, d'accord, et puis تستنى الفاليداسيون دو l'UMT، بعد لك tu demandes un permis de travail fermé وما تنجم تخدم كما تاخذ لو بيرمي دو ترافاي فيرمي. الوغ باش نقرا لكم الكومونيكي دو بريس اللي بقى خبطته l'IRCC, on va dire le gouvernement du Canada, le 12 mai 2020. Le gouvernement lance des mesures pour aider les employeurs à répondre à leurs besoins en main-d'œuvre. En fait, pour être honnête, les mesures هذه c'est au profit des employeurs، معناها باش يعاونوهم انهم يلقاو لو ترافايور اللي حاجتهم بهم في الكونتكست هذايا. Alors c'est pourquoi le gouvernement annonce l'entrée en vigueur immédiate d'une nouvelle politique temporaire qui permettra de réduire considérablement le temps qu'il faut à un travailleur étranger temporaire pour commencer un nouvel emploi. En fait, pour obtenir l'autorisation de commencer son nouvel emploi, même si sa demande de permis de travail est en cours de traitement, le temps de traitement passera ainsi de 10 semaines au plus à 10 jours au mois. En fait, كما قلنا معناها سابقا الترافير تومبورير كي يوصل كندا البريمي ترافاي تاعو فيرمي ما ينجم يبدل من امبلوير لامبلوير ولا من بوست بوست، داكوغ. كما يتعدى بالديمارش كما قلنا يلزم عنده ان فور دامبلوا فاليد ابوي بار ان اي ام تي بوزيتيف، وبعد ذلك يلزموا ياخذوا لو بيرمي ترافاي باش ينجم يبدا الخدمه تاعو الجديده. تويكا لا، il suffit que l'employeur au préalable عنده un besoin اللي هو عنده فيه EMT بوزيتيف معناها واخو فيه لاكور، ينجم يشوف ان ترافايور تومبورير بشرط يلزم يكون هو سور بلاس في الكندا، داكوغ. il peut l'embaucher، تصير السومسيون وان كومونيكي اوفيسيال يبعثوه للكانديدا والامبلويور، الكانديدا ينجم يبدا يخدم au bout de 10 jours avant même de recevoir son permis de travail fermé. نحكيو على البرمي الثاني اللي باش ياخوه سور بلاس. فوالا هذه ان شاء الله خبر مزيان للكوميونيتي بتاعنا في كندا. احنا عندنا برشا دي ترافايور تومبورير
وديما على اتصال بهم. سيتي هذه اكثر كونترانت انه حتى سابقا حتى قبل الكوفيد 19 معناها لو فات انه الكانديدا ولا الترافير تومبورير يوصل كندا وبو دو 3 موا 6 موا بارفوا يلقى اوفر مخير، سالير مخير، كونديسيون مخير. دي كول كونترانت الوحيده كانت لا فلكسيبيليتي ولي دولي دو تريتمون دان نوفو بيرمي دو ترافاي اللي هو ريالمون كوم سي باش تخرج بور لا بريمير فوا معناها تي فوا. سيتي سا فوالا. نتصوروا انه هذه حاجه مزيانه برشا باش تعاون بوكو بلوس دو ترافايور تومبورير. هذايا نحب نوضح حاجه بور بوندير بور فينير سو بوين لا. En fait, c'est vrai اللي في لو كندا كيما توت اوتر بي تو شوماج طلع شويه سويت الكوفيد 19. فما برشا دي ليسونسمون تاع دي ترافايور، فما بليزيور سيكتور اونتر توشي. مي جو ديري لي سيكتور واللي كود سي ام بي اللي هما من قبل دوموندي وما فهمش دي ترافايور كنديان اللي يخدموهم ما عندهمش لو بيزوان لوكالمون، تقريبا ما تبدلتش برشا حاجات معناها tu vois. C'est ça معناها. جو ديري بالنسبه للترافايور تومبورير ديما اللي الكود سي بي بتاعه اللي دوموندي قبل كوفيد 19 اكتيالمون ما نتصورش تتبدل برشا معطيات. تنجم تبدل اون تيرم دي بريوريتي، ينجم تكون فما ان تريتمون سامبليفي اون فادير لي ترافايور كاليفي اللي هما في الدومين دو لا سونتي كيما البروبوزي بينيفيسيير كيما لي زانفيرميير لي زيد سونيونت. لا سي في سي كوريكت ولمحت له حتى الحكومه الفيدراليه. مي طونك الكود سي ام بي تاعكم مطلوب avant ولا après le Covid-19 ça va pas changer beaucoup de choses. فوالا ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. حلقتنا اليوم وفات، نتقابلوا تري بيانتو في امان الله. تشاو تشاو تشاو. شي طيب.